So you can see from the 1995, it is still, the revenue is very low. هون لما بلشوا 1995 من بدأوا أول 5 سنين بدأوا بشقة صغيرة يبيعوا بطاريات. ل 2003 دخلوا عالم السيارات وصارت الناس تضحك عليهم إنه أنتم متأخرين يعني سنة 2025 الآن. Right now we have over 1 million employees. Wow. Yes. How huge this company is. Yes, it's very huge. And also we have over 100,000 engineers. And as you can see here, it's a wall of patent from the global. شوفوا براءات الاختراعات ومعلقينها هون عندهم. It's a part of them. 11 مليون سيارة باعوا. Well, which country you sell the most cars after China? Brazil and Thailand probably. Our battery is all laying down there like a blade. بطاريات BYD. شوفوا وين بحطوها. السيارة هيك تحت السيارة. It's your famous battery, yeah? Yes, famous blade battery. سر تفوق BYD على كثير من الشركات هي هاي البطارية. بطارية بليد هي بطارية كهربائية من نوع ليثيوم فوسفات الحديد بس بتصميم ذكي وطولي مثل السيف، عشان هيك اسمها بطارية الشفرة. اوكي. راح تصف لحالها هسه. إذا أنت صاحب السيارة أنت الوحيد اللي بتقدر تنزل من السيارة وتخليها تصف لحالها. BYD. من هون بدأ شقة صغيرة بدأ يصنع بطاريات. This is the original location. من هون بدأت القصة. هذا المبنى اللي احنا فيه. 2025 1995 كانت هيك بصمة الدخول على العمل، فكانت هيك تحطها هيك، هي موعد الدخول. طبعا BYD اختصار لبيلد يور دريم، وهون مكتوبة بالصيني ابني أحلامك. 比亚迪的造车之路刚刚开始，就遭遇了至暗时刻。一个造手机电池的。So many negative comments. Oh my God. 你会选择继续前行吗 ？You better give up. Just ugly. You cannot make it. شوف كل الميديا هجمتهم، ما حدا آمن فيهم إنهم راح يصنعوا سيارات. هاي التعليقات اللي كانت كل الميديا تحكي عنهم، حاطينها في المتحف. حاولت كثير ولكن ما نجحوا بسهولة، لدرجة إنه إيلون ماسك كان يضحك عليهم. Have you seen our car? والخيار الآن بعد التعليقات هاي كلها yes or no. Chinese car maker BYD beating rival Tesla on revenue for the first time since 2018. هاي السيارة فيها ميزة مش موجودة بكثير من السيارات العالم. السيارة هسه راح تسبح في حال صارت أي طوارئ. والله عميقة هاي. The wheel didn't touch the ground. Bro, this is normal. طلع لوين وصلت. Bro, we are actually diving, not swimming. 他们那边其实是因为打方向给的扭矩不同倾斜。 You can open the window, no problem. Oh really? هاي السيارة تقدر تعوم ل 30 دقيقة. راح انزل في المي. مستحيل. يا إلهي. خربت لهم السيارة ولا ايش؟ No matter how deep it is, it will still float. So تحولت لقارب السيارة. بسم الله. Respect. هاي مشكلتها بس البحر، إذا نزلت في البحر راحت، مش تتحمسوا وتنزلوا فيها. هاي بتنفع عند مياه الأمطار، لما يصير في فيضان مي مالحة ما بتزبط. بسبب نجاح رئيسي في BYD إنهم هم بيصنعوا كل شيء بالسيارة، بيصنعوا كمان قطار زي هاي بيسموه سكاي شاتل،
وكمان بيصدروا للعالم في بساو باولو في البرازيل. هاي مش فقط شركة سيارات، هاي تك كومباني. والآن رح ندخل المصنع، وهاي سكنات الموظفين. وهل بتعرف كم سيارة كهربائية بتصنع BYD في الدقيقة؟ بالدقيقة الواحدة بيصنعوا سيارة، وباليوم 1400 سيارة في هذا المصنع، وهم عند المينا هون، يعني بيصدروا للعالم كله. BYD قاعدين يحكموا العالم، وكل إشي تقريبا روبوتات. طلع روبوتات. نيجي هسه عند الفحص النهائي. بعدها رجعنا على المدينة. كل السيارات باللوحة الخضراء بالمدينة معناها كهربائية، واللوحة الزرقاء سيارات بنزين. لوحة خضراء، لوحة خضراء، لوحة خضراء، سيارة كهربائية. هاي سيارة مش كهربائية، راح يحس حاله غريب بين السيارات الكهربائية الأخرى. شو الشعور؟ تحس حالك بسان فرانسيسكو، ولكن أنت في دولة الأمان. كاميرات في كل مكان، ما فيش هوملس، ما فيش خطر هون وسرقة زي سان فرانسيسكو. ما بتقدر تصف سيارتك إلا وبيكسروا لك القزاز هناك. غادي نجيبوا كوموند ديال الكافي بواحد لو درون. درون من السماء. درون في السماء غيجيب لك القهوه. اجي معايا. وفي هاي المدينة أيضا في توصيل بالدرون. راح نطلب هسه طلبات عن طريق الدرون، راح يوصل لنا. الوغ عندك هاد لابليكاسيون هادي سميتها ويتشات. ويتشات. يو تشوز وات يو وانت. Let's order bubble tea. بدل ما أشخاص وصلنا مرحلة الدرون نفسها توصل. Now the drone will go to the restaurant and bring it. يس. I'm ordering. حطوا الطلبية هون من هذا المكان المركز وين كل المحلات هون موجودة في هذا المول، فبيجوا بحطوا الطلب في الدرون، بعدين بنطلق للمكان اللي طلبنا منه قبل شوي. It's coming. ما انكبت. فقط في كم من منطقة موجودة في شنجن، ولكن ممكن هاي تصير في المستقبل موجودة في كل مكان. وعندهم سيارات بتسوق بدون سائق. اوه نو درايفر. حاطين لنا لعبة. اوكي وي كان سكان. يلا. لا بفرجيك كيف سيارة ماشية طلع الشاشة. تطلبها من التطبيق بتوصل لعندك وبتتحرك لحالها. يقول لك رح نوصل ب 24 دقيقة. حسيت انك بدك تنزل بس تضغط له هون، فبطلع سوق. ليش؟ تريب فيو. اذا صار اشي حاليا رح نلوم مين؟ السائق مش موجود نلومه. الروبوت مخالف. Young, hardworking, smart of Shenzhen. رح تدفع الآن بإيدها. أيضا تقدر تدفع بكف إيديك بهالمدينة. طبعا لازم تصدق بصمة إيديك مع تطبيق ويتشات لتقدر تدفع. دفعت. بسم الله الرحمن الرحيم. وعندهم روبوت بوصل الطلب لغرفتك بالفندق. رح يدخل المصعد لحاله. وصل لهون بعدين اتصل. تشي. كل هذا اللي شفتوه
في شوارع مدينة شنجن اليومية، ولكن هاي لسه البداية. هون في مطارات الساعة عشان تعرف البوابة وين، بس عن طريق الفيس ريكوجنيشن. تحط وجهك هون وبقول لك وين بوابتك. شنجن تو هانغزو، البوابة 37. ليتس جو. والآن إلى قلب الشرق. حيث يلتقي